الله أكبر الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. Ya Allah, I ask you from your bounty and your mercy because none hold possession of them except you. After that, a man knocked at the door of Rasulullah ﷺ and presented him with a barbecued goat.